والذين يؤمنون والذين يؤمنون इसको यू नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك फिर से وما أنزل من قبلك एक आवाज में والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون यू है या यो है? यू وبالآخرة هم يوقنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة وبالآخرة هم يوقنون